حرامي هناك اهو. اسمعين عربية. قوم معايا بالظبط، ورا العربية مضروب والباشا عايزك. قوم. جاي. طب بس هدفع الحساب بس. يا اخي اوعى بقى. بقول لك ما معاش كبريت. يا اخي اوعى. فلت المرة يا باشا. أرجوكي ما تعذبينيش أكتر من كده. مش قادر أتحمل، مش قادر، صدقيني مش قادر، مش قادر. يا ابني انت خلي عندك دم، مش عارف اركز، صوتك عالي. بقول لك إيه، أنت هتتحجج بصوتي؟ بقول لك ايه، خش جوه بدل ما هزاك. خلاص يا عم بطلنا المس. أها اتفضل ورينا شطارتك. اتفضلي جوه. حاضر يا اخويا. أرجوكي ما تعذبينيش أكتر من كده. ليلى ليلى ليلى. وكمان بيناديكي باسمك، عرف منين ان اسمك ليلى يا فجرة؟ اهو كده الحكاية بانت. مظلومه يا سبع والله. يا عم والله بمثل، الله يخرب بيتك على بيت التمثيل. وبعدين ده شكل واحدة حد يبص لها. اي بصلها. أنت هتكذب، خش جوه. اتفضلي جوه. حاضر يا اخويا. أوه. ايه هي مش شقتك ولا ايه؟ لا شقتي، بس يظهر نسيت المفتاح. افتح يالا. وائل صاحبي، ممثل فاشل. مين دي؟ صاحبتي. هما كتير أنا فيهم. طب لخص يعني، هندخل ولا ايه؟ طبعا هتدخلوا، كلنا هندخل. اتفضلي. مالك انا؟ لا خليك انت. يا عم اللي يشوف كده يعني، اوعى. الو. لا يا حبيبي، موضوع العربيه ده تنساه خالص. العربيه دي بقت بتاعتي خلاص. انسى. ليه كده؟ هو ايه اللي ليه كده؟ ليه مش مقدرة ظروفنا يعني؟ ظروف ايه؟ الجواز ولا انت اشتراك ولا ايه؟ انا مش فاهمه حاجه. هتعيب والله هتعيب، لان اللخبطة مش حلوة. يا رامي تعالى شوف صاحبك. يالا في ايه؟ انت بتعمل ايه؟ انا برضو اللي بعمل. تقوم تفتح الباب. لو بيقولوا البلد ما فيهاش شغل. ايوه. سيد اكيد اوردر مش كده؟ فرجت يا استاذ وائل، هتمثل وهتكسر الدنيا. اوعى يا سيد اطلع صامت. يا أستاذ وائل، المراجل طالبين لك بيئك. طالبيني بالايه؟ بيئك الاسم والله يا استاذ وائل انا كنت حاسس انك هتبقى حاجه. الف مبروك. الله يخليك يا عرف عقبال عيالك. حاول. طبعا يا سيد، ده انت تستاهل كل خير. 10 11 12 جنيه حلو قوي عشانك يا سيد. طب وانا حلاوتي فين؟ اقسم مع سيد. كده يا سيد يا سيد يا سيد. اخيرا همثل. جاي الناس اللي طلبتهم شهادتك كلهم اهو. ادوني وشكم. انت وانت يا ابو نضاره، تعال. شكرا يا استاذ، ربنا يخليك وارد لك الجميل ده. خلاص سيد، الاربعه دول يدهنوا اسود، دول هيعملوا العبيد اللي هيتعذبوا. عبيد ايه يا استاذ؟ انا طموحي اكبر من كده. ايه مالهم العبيد؟ مش عاجبك تدهن اسود؟ ما انا اسود اهو. ربنا يزيدك يا استاذ. خلاص. انت هتعمل واحد من الاثنين اللي هيشيلوا ملك المغول. شكرا يا استاذ، شكرا، ربنا يخليك. يلا ربنا يطمنا عليك. خلاص. كله على الاستوديو يلا. ملك المغول. يا نهار اسود. يا استاذ ايه يا ابن مالك؟ في ايه؟ حضرتك انا ممكن اتعذب احسن. ايه المجنون اللي انتوا جايبينهولي ده؟
امسكوه امسكوه امسكوه. انا مش موجود في البيت دلوقتي، سيب رساله بعد السفاره. شكرا. الفيزا كانت مضروبة وانا عملت لك محضر في الاسم. رد يا بني ادم. انا مش موجود في البيت دلوقتي، سيب رساله بعد السفاره. شكرا. بص بقى، انا ما اتاكلش اوانط، هجيبك يعني هجيبك، والدولارات اللي لعبتها دي لوحدك مش هسيبها لك، فاهم؟ انا مش موجود في البيت دلوقتي، سيب رساله بعد السفاره. شكرا. ايه يا مالك؟ شايل تمن ستك على الصبح كده ليه؟ بقول لك ايه، ابعد عن وشي دلوقتي، انا مش طايق نفسي. الله الله. يا عم ما كانش حته الدور اللي طار منك ده. امال لو انت مكاني بقى قدامنا بيطردوك في كل حته كنت عملت ايه؟ اعمل ايه؟ اعمل ايه في اهلي اللي مستنيني قدام التلفزيون بقالهم 6 سنين وعمال اكدب عليهم؟ 6 سنين؟ ولا طب ما تروح للنجمه اللي انت معجب بيها دي، يمكن تديك دور في فيلم ولا حاجه. يا عم دي واحده نجمه هتعبر واحد كومبارس زي حالاتي. طب ايه رايك بقى في اللي يخليك تقابلها وتتصور معاها كمان؟ تتكلم جد؟ طبعا. لا بقول لك ايه، مالكش دعوه بيها الا دي. خلاص انت حر، كنت عايز اخدمك. تخدمني ايه بس؟ هو انت هتطلع لي رخصه؟ يا ابني انا بعمل ده علشانك، لو انت مش عايز انت حر خلاص. وهتكلمها عني؟ طبعا. هتعمل ايه؟ لا مالكش دعوه بقى، سيبنا نتصرف وهتشوف. هتقول. صباح الخير. اسفه يا جماعه على التاخير. ها وصلنا لايه بقى؟ الموقف المالي للشركة احنا مش قادرين نحسمه في غياب الدكتور جمال، وبصراحة في صلاحيات كتيرة جدا مش قادرين ناخد فيها موقف بسبب غيابه. احنا لازم نتكلم مع الاستاذ يوسف في الموضوع ده، كده ممكن تحصل مشاكل كتير وانا هو بحذر. العملاء عاملين مشاكل كتير وبقينا في ازمه، لازم نشوف حل بسرعه، الوقت مش في صالحنا. كان لازم ادي خبر لسعادتك بكل حاجه علشان الموقف يبقى واضح. صباح الخير. صباح الخير. صباح الخير. تعالي يا مريم اسمع الكلام اللي بيقوله كريم. في يا كريم، اكيد خبر يضايق زي عادتك. انت عارفه ان كتير من العملاء بعتوا لنا انذارات بيطالبونا فيها بالشرط الجزائي اللي في العقود عشان اتاخرنا في تسليم صفقات الدواء في موعدها. طبعا انت عندك اقتراح زي كل مره عشان نعدي الازمه، مش كده؟ انا بقترح تخفيض سعر الصفقات وده فيه اغراء للعملاء وهي حاجه تسكتهم على المشكله دي لحد ما نشوف هنعمل ايه. طب سيب كل العقود وانا هدرسها معانا. اتفضل. اتفضل انت يا كريم. انا اسمع. اتفضل. في يا عمي مالك؟ بقالي 30 سنة بشتغل في الاقتصاد ومش عارف أحل الأزمة اللي حلت علينا. الشركة بتنهار يا مريم يا بنتي. لازم نجيب المستندات اللي في البنك بره. هجيب جمال ابني منين؟ دي إرادة ربنا وانت مؤمن يا عمي. عموما الاقتراح اللي قاله كريم ممكن ندرسه، جايز يهدي العمر. مش دي القضية يا بنتي. المشكلة لو المساهمين حسوا هتبقى كارثة، ممكن نفلس وفلوسكم تضيع، فلوسكم اللي عملتها أنا وأبوك الله يرحمه. كل كنوز الدنيا فداك، المهم تخلي بالك من نفسك ومن صحتك.